ملمع ومساعد الشطف من فينيش. اليوم رح أحكي لكم على الطريقة الصحيحة لاستخدام هذا المنتج، والميزة الحلوة في هذا المنتج إنه بيساعد على تنشيف الجلي وكمان بخليه خالي تماما من البقع. يتم وضع المنتج في المكان المخصص له بجانب حجرة المنظفات، وهيك بتكونوا عرفتوا الطريقة الصحيحة لاستخدام المنتج.